يا لو اتصورت مع حضرتك مش لازم اتصور مع كل الناس دي؟ صح ولا انا غلطان؟ يعني بس عليك وحريك معك وسط او حاجة جامد جدا مثلا ناس بتحبيني كل الناس دي بتكرهني يا لو اتصورت مع حضرتك مش لازم اتصور مع كل الناس دي صح ولا انا غلطان فرسم شكرا